السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة فيديو جديد. عنوان الفيديو كده مظبوط؟ ايوه مظبوط. شابولك يا عبد الله على موقفك مع احمد. انك انت على حد كلامك تروح لهم لحد البيت، وهم يسكروا في سكة في وشك، او يحاولوا انهم يتجاهلوك او ده على حد كلامك. فشابوا ليك. وانا بعتذر عن كلامي اللي انا قلته في الفيديو الاخير، لان كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: على مثل الشمس فاشهد. وانا ما شفتش حاجة. وبعدين يا جماعة الخير، القنوات الصغيرة وانا واحدة منكم، حاولوا تهدئة الاجواء والاوضاع شوية، حاولوا تهدئة الفتنة شوية. اولا مبدئيا، انا قناتي مش قناة نقد ولا محتوايا محتوى نقد، انما انا بحاول ان يكون محتوايا بناء وهادف. ولكن انا شفت شيء، حسيت ان في شيء مش عاجبني، والموضوع كان صغير جدا، وانتوا ليه كبرتوه وليه خرجتوه عن نطاق ان هو غير ان هو يعني مقلب. ف يعني بالراحة شوية وهدوا الدنيا. وانا بعتذر لك وبقدم لك اعتذاري، لان في الاول في الاخر احنا ابناء وطن واحد وابناء ارض واحدة، وانت قلبك طيب وجواك طيب، لكن انت عصبي شوية، وحاول تهدي عصبيتك شوية. للقنوات التانية المعارضة يا جماعة الخير، انا سمعت ان قناته تقريبا اتقفلت. انتوا عايزين واحد قناته اتقفلت يعني يعمل ايه؟ يعمل ايه؟ مرة تانية انا بكرر اعتذاري وبقول لك شابوه ليك. ومش العيب ابدا ان الانسان يعتذر لو شاف فيه ان فيه شيء غلط، انما العيب انه يضل على الغلط، لان كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: على مثل الشمس فاشهد. فانا ما شفتش وما كنتش موجودة في الواقعة او في المشكلة دي، وبعدين المشكلة كانت صغيرة جدا وانتم كبرتوها. فان شاء الله بإذن الله كل حاجة يعني تتحل بإذن الله، ولكن هدوا الوضع شوية. حاجة تانية يا ماما فادية، أنا شايفة طريقة كلامك في الفيديو الأخير مش صح. والمثل بيقول لك: لسانك حصانك، إن صنت صانك وإن هنت هانك. مهما يكن عبد الله من دور ابنك، انت مش من حقك انك تدعي عليه، لان هو ماله؟ هو ماله ومال المقلب؟ المقلب ابنك اللي عمله وابنك اللي غلط، وان شاء الله شدة وتهون بإذن الله. بإذن الله هيطلع، ولكن طريقة كلامك بتوقعك في الغلط. انت بتغلطي. لسانك حصانك، ان صمت صانك وان هنت هانك. انا عارفة انك انت قلبك قلب وعارفة ان جواكي طيب وانت مجروحة علشان ابنك، بس برضو غيري شوية من طريقة كلامك. ويا عبد الله انت قلبك طيب وجواك طيب، وانا بكرر اعتذاري عن الكلام اللي انا قلته في الفيديو الاخير. واحنا يجمعنا علاقات طيبة، واحنا ابناء ارض واحدة وابناء وطن واحد، ومفيش فرق ما بين كويتي وما بين مصري. ياما ناس من دول الخليج كانت بتساعد القنوات
الصغيرة، بس كانت بتعمل العمل ده في الخفاء. اما لما انسان يعمله في العلن، يعني انتوا مش هتحاسبوا الناس على نيتها. ما يمكن بيعمل العمل ده عشان بيحضوك مثلا على عمل الخير، دي مش مشكلة انك بتعمل شيء في العلن. والنبي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وصحبه وسلم قال تهادوا تحبوا. فيها ايه لما هو دخل على الناس وجاب لي دي هدية ولدي خاتم ولدي كذا ولدي كذا؟ ايه المشكلة؟ مفيش مشكلة، عادي. وكتر خيرك انك بتساعد القنوات الصغيرة. طب معلش في الكلمة، ما ياما القنوات الصغيرة قالت لكم ساعدونا وانتوا ما ساعدتوش. والله انتوا حرين، انتوا مش ملامين، بس هو بيعمل عمل خير. كتر خيره. من المرة الثالثة انا بعتذر عن الفيديو الاخير وبقرر اعتذاري، ومش من العيب ابدا ان انا اعتذر. وقناتي مش محتواها يعني النقد. شابوليك شابوليك، وانت في وطنك التاني ومرحب بيك وعلى راسنا من فوق. وارجو انك انا بعتذر لك، وارجو منك السماح لانك سمعت انك انت اتحاسبنت على اي حد جاب سيرتك. فانا يعني معلش مش قد ان انا حد يتحاسبن عليا. وكلمة حسبي الله ونعم الوكيل يا جماعة الخير، يعني دي كلمة تقيلة. ما ينفعش ان حد يقول حسبي الله ونعم الوكيل وتعدوها كده. لازم تحاسبوا انفسكم. ما يمكن يعني انتوا ظلمتوا اللي بيقول حسبي الله ونعم الوكيل ده. عبد الله واضح من كلامه انه قلبه طيب، وانا بكرر اعتذاري للمرة الاخيرة. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.